السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا حامل للهاتف من انابيب البلاستيك فقط، اللي يمكن لك تزيد فيه في الطول تاعو، وكذلك يمكن لك تحكم في المستوى تاعو كما تحب، من الفوق ومن التحت. يمكن لك ايضا ان الا كنت كتصور فيديو ولا يمكن لك تصور به، لان عنده هذا السيبورا تاعو كتحرك كما تبغي، وحتى من هنا كتحرك كما تبغي، بحيث انك الا كان حاط التليفون هنا فانت تقدر تدور هذه بالشكل اللي بغيت نتايا. اذا ندوزو نشوفوا الطريقه، ولكن قبل الا كنت اول مره كتشاهدنا فيا ريت تشترك معنا في القناه وتفعل زر الجرس باش يوصلوك كاع الفيديوهات تاعنا. اذا فرجه مفيده، يلا بينا. فاذا حنا غادي نحتاجوا قطعه خشب كما هذه، تكون فيها 14 سنتيم على 14، ثم قطعه انبوب 25 سنتيم في الطول تاعو، وانبوب اصغر منه يكون فيه 35 سنتيم، بحيث انه يدخل معاه بالطريقه. ثم غنحتاجو هذه تاع الماء، ثم قطعه كما هذه. هادو كيتباعوا عند الناس اللي كتبيع الادوات تاع الماء. بطبيعه الحال فيس بالبولون ديالو بورغول بالبولون تاعو. وغنحتاجو قطعه انبوب بلاستيكي. خلاص القطعه الانبوب البلاستيكي فانا داير فيديو كيف يمكن الانبوب دائري تردو مستطيل. اذا وغادي نبداو بالعمل ديالنا. فاذا اول شيء كناخذوا المنتصف تاع القطعه تاع الخشب تاعنا، ومن بعد غنركبوا لها هذه القطعه تاع الماء بحيث انها تكون في المنتصف بهذه الطريقه. بطبيعه الحال غادي نستعملوا السوبر جلو. ثم بعد ذلك غناخذوا القطعه الانبوب تاع 25 سنتيم وغنلصقوا لها القطعه تاعها. اذا غناخذوا قطعه الانبوب البلاستيكي وغنقوموا برسم هذه الشكل هذه. اذا بعد ما قطعتهم بالكيتور تحصلت على قطعه، انا صوبت منها جوج قطع باش نركبوا واحد فوق واحد ونلصقوهم بالسوبر جلو بهذه الطريقه هذه. فمن بعد حنا غناخذوا القطعه تاع 35 سنتيم تاع الانبوب الصغيره، وغناخذوا من المنتصف من هنا يعني غنقطعوا تقريبا واحد نص سنتيم تقريبا عرض، وغادي تكون على واحد 2 سنتيم من جوج جهات. ثم غادي نقوموا بفتح فتحه على هذه الجهه السوداء من هنا ومن الجهه المقابله، بحيث ان هذا غادي يدخل هنا ويكون كيدور بشكل انسيابي. بطبيعه الحال انت تقدر تقطعه باي شيء متوفر عندك، فانا عندي هذا اللامه تاع حنا منين درنا الثقب تاعنا كما كتشوفوا
تقريبا نص سنتيم ولا. اذا من بعد ذلك غادي ناخذ ميش وغنعملوا ثقب في المنتصف هنا يخرج حتى الجهه المقابله، بحيث ان هذا يكون في اللاكس بهذه الطريقه هذه. فوالا. فمن بعد حنا غناخذوا هذه القطعه تاع الماء وغناخذوا القطعه تاعنا اللي كنا تقبناها من هذه الجهه، فغناخذوا الجهه المقابله وغناخذوا هذه القطعه من هذه الجهه هذه، بحيث ان هذه الجهه هكا غادي نديروا واحد شرخ باش يركب لنا هذا هنا. فحنا غنقوموا بالتعليم ديالو في اللاكس بهذه الطريقه. اذا هذه الجهه هذه غادي نقوموا بفتحها كما درنا في الانبوب الصغير، فحنا غنديروا فتحه هنايا. اذا حنا من بعد ما قمنا بفتحها بهذه الشكله هذه، فغناخذوا القطعه نتاعنا نركبوها بهذه الشكله ونقوموا بعمل ثقب صغير في هذه الجهه، بحيث انه يخرج من الجهه الاخرى بهذه الطريقه. حنا غنستعملوا ميش صغير اللي جينا على البرغل اللي حنا باغيين نخدموا به. اذا من بعد ما قمنا بالثقب المنطقه هذه، فاحنا غنقوموا بالتركيب ديالها. بطبيعه الحال غنستعملوا برغل صغير، فاذا غادي يكون على هذه الشكله باش يبقى يمشي معنا ويجي. بعد غادي نركبوا الانبوب الثاني اللي كنا وجدناه في الاول، والبرغل بطبيعه الحال اللي كنا وريناه في اول الفيديو. فانا غنقوموا بالتركيب ديالو بهذه الشكله بحيث انه يخرج من الجهه المقابله بهذه الطريقه. وهذا بطبيعة الحال كيركب في الجزء الأول اللي كنا اشتغلنا عليه، بحيث أنه غادي تركبو هكا. إذا هادو هما القطعتين الأساسيتين. من بعد غادي نخدمو قطعة اللي غادي تركب لنا هنا، اللي هي اللي غتكون سيبورا اللي غتركب لنا الهاتف ديالنا. فإذا حنا باش نخدمو الجزء العلوي تاع السيبورا واللي هي اللي غتكون حامله الهاتف ديالنا، غنحتاجو قطعه تاع الانبوب بلاستيكي يكون في الطول تاعها 12 سنتيم وفي العرض تاعها 12 سنتيم. وبطبيعه الحال كيفاش ترد انبوب بلاستيكي بهذه الطريقه هذه، فعندنا فيديو في القناه تقدر ترجع تشوفه. اذا من بعد ما قطعناها وتحصلنا عليها بهذا الشكل هذا، فمن هنا لهنا عندنا 12 سنتيم والعرض هذا فيه 8 سنتيم، بالاضافه لهذا 2 سنتيم من هنا و2 سنتيم من هنا، ومن التحت بطبيعه الحال 2 سنتيم من هنا و2 سنتيم من هنا. هادو غنقوموا بالتيني ديالهم لان هما اللي غيقبضوا لنا السيبوره. فاحنا غنقوموا باحماء هذه المنطقه هذه ثم غنقوموا بالتاني ديالها.
ثم من الجهه السفلى بطبيعه الحال 2 سنتيم هذه اللي كتشوفوا قدامكم فهي قسمتها على 2، ونفس العمليه من الجهه المقابله طبعا. فاذا حنا كنتحصلوا عليها بهذا الشكل. فمن بعد حنا نقلبوها على الجهه المغايره وغناخذوا المنتصف وناخذوا القطعه المتبقيه عندنا ونوضعوها هنا في الوسط في المنتصف تاع هذه باستعمال السوبر جلو. اذا فاحنا من بعد ما تممنا كاع الاطراف تاعنا تاع السيبوره تاعنا، فاحنا غناخذوا الجزء السفلي ونقوموا بالفك ديالو، ثم نديروا 2 ثقوب من جهه واحده على الخط المنتصف، غيكونوا من جهه واحده فقط، ما يخرجوش الجهه الاخرى الميش بطبيعه الحال متوسط. وغنديروا ثقبه تقريبا هنا واحد 5 سنتيم ولا 6 الفوق، فاحنا درنا ثقب هنا. من بعد غنبعدو بواحد 10 سنتيم ولا، وغنديروا ثقب اخر هادو باش يقبطوا لنا هاد السيبوره هادي. فوالا على هاد الشكل هادي. هادو فقط باش نديرو فيهم براغيل صغار كيما هادو اللي غيقبطوا لنا السيبوره ما تبقاش تمشي وتجي. لما نركبوا هذا، لما نركبوا هذا الجزء، فانت لما تكون كتزيد في تبغي تطولو ولا، فكتكفي انك تزيرو بهذا، بهذه الطريقه ما يبقاش يخرج. فوالا. اذا الان غادي نمروا باش نصبغوا كاع الاجزاء ديالنا باش نجمعوا السيبوره تاعنا يبان لنا واش درنا. اذا هادو هما الاجزاء اللي اشتغلنا عليهم. اللون الاسود غير لامع، فاذا حنا من بعد ما صبغناها وكملنا غادي نقوموا بجمع الاجزاء. فهذه القطعه الاولى اللي كنا خدمنا عليها اللي كتجي في الاسفل، ثم غنقوموا بتركيب القطعه الثانيه هذه معها. كتجي بهذا الشكل. فهذا درناه باش كيطلع من التحت، ممكن تطلعو وتهبطو كما تبغي، من بعد تزيرو هنا، وهذا يمكن لك تطلعو ثاني بحيث انك حتى لو كنت باغي تصور فيديو ولا مثلا فانت كتحطها كما هكا وتحط الهاتف تاعك في هذه البلاصه هذه. اذا اصدقائي هذه هي النتيجه النهائيه اللي كنتحصلوا عليها. الا كنتي اول مره كتشاهدنا فيا ريت تشترك معنا في القناه وتفعل زر الجرس باش يوصلك كل جديد. شكرا على المشاهده، السلام عليكم.